Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم زينتي، مرحبا بكم فيديو جديد. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي احمد زينتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس اللي هو زوين، غادي يفيدكم ان شاء الله او نيفو د لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. غادي نشوفوا بعض التقنيات لطرح سؤال في اللغه الفرنسيه. غادي نوريكم بعض التقنيات ولا كيلكو استيوس باش تقدر تبوزي لا كيسيون بواحد لا فاصون اللي هي سامبل و افيكاس. غادي نوريك واحد الطريق ولا بعض الطرق اللي غادي يخليوك تطرح اسئله في اللغه الفرنسيه بواحد الكيفيه اللي هي فعاله وسهله جدا. ما عليك غير تكونسونطرا معايا. حاول تاخذ دفتر، حاول تاخذ اجنده، حاول تاخذ شي حاجه اللي تكتب فيها لي كور. كيف تنقول لكم ديما كتبوا الدروس باش يبقاو عندكم، باش اشاك فوا فين ما تبغي تراجع تجبدهم تتراجع، ماشي تبقى تقلب على لا فيديو. فهمتوا؟ تنتمنى الفكره تكون دخلتكم في بالكم ودخلتكم راسكم. يلا جبدوا معايا باش ما نضيعوش الوقت ونبداو ان شاء الله الدرس ديال اليوم. الدرس اليوم درس مهم غادي يخولكم انكم تطرحوا السؤال في اللغه الفرنسيه بواحد الطريقه اللي هي سهله. ما تنساش الحاجه اللي تنوصيكم عليها، خلي كومونتير كي جاك لا فيديو، بروبوزي عليها دوطخ سوجي الا كنتي باغي نديرهم، و بارطاجي مع لي زامي ديالك لا فامي ديالك وفي لونطوراج ديالك. نبداو على بركه الله. كيف تنعرفوا في اللغه الفرنسيه من بين اكثر الجمل استعمالا في اللغه الفرنسيه هما الجمل الفعليه. والجمله الفعليه كاينه لي فراز سامبل اي لي فراز كومبلكس. فراز سامبل هي الجمله البسيطه، حنا تنركزوا غير على الجمل البسيطه. نتوما اون طونك ديبيتون يعني بما انكم مبتدئين ركزوا غير على الجمل البسيطه. سوجي فيرب كومبليمون فيرغول، سوجي فيرب كومبليمون تكتب اكسبريسيون، تكتب تكست، تكتب اي حاجه بواحد لا فاصون اللي هي سهله. تابع معايا. الوغ لا فراز سامبل تتكون فيها سوجي فيرب كومبليمون. تعقل معايا ولا ما تعقلش؟ مثلا تنقول لك tu manges une pomme. Tu manges une pomme. أنت تأكل تفاحة. أنت تأكل تفاحة. هذه جملة بسيطة وتنستعملوها ديما فاش نبغيو نشرحوا شي حاجة، هي اللي تنستعملوها بالأساس. Tu manges une pomme. دابا هاد لا فراز هاد الجملة هادي بغيت أنا نرد سؤال، بغيت نتعلم نولي تنرد الأسئلة، بغيت نتعلم نولي نرد الأسئلة. غادي نوريك واحد الطريقة اللي هي ساهلة. أول حاجة دابا غادي نشوفوا ثلاثة ديال الطرق في الأول، ومن بعد غادي نوريكم وحدين أخرين. أول حاجة غادي نشدوا نفس هاد الجملة هادي، انتبه معايا الله يخليك. هانت غادي تشد نفس هاد الجملة. شوف tu manges une pomme. شنو تزيد؟ انتبه لا تكسر، تزيد علامة استفهام. تقول له tu manges une pomme. tu manges une pomme. لاحظتوا ولات السؤال شنو بدلت النبره ديال الصوت ديالو في الكتابه. شنو زدت علامه استفهام. صافي ولات السؤال. قلت له tu manges une pomme. tu manges une pomme. ولا السؤال بواحد لا فاصون اللي هي ساهله، ماشي حاجه صعيبه. تنظن هذه ما كاينش اللي خصو يخطا فيها. غادي نشوفوا الطريقه الثانيه. شوفوا دابا نورمالمون هذا هو السوجي، هذا هو لو فيرب وهذا هو الكومبليمون. تعرفين ولا ما تعرفيش؟ السوجي تيجي هو الاول، لو فيرب هو الثاني، الكومبليمون هو الثالث. كاين واحد النوع ديال الاسئله تيجي السوجي هو في البلاصه الثانيه ولو فيرب تيجي في البلاصه الاولى، تيتسمى لانفيرسون دو سوجي. عكسو بحال تتعكس الفاعل، تتعكسو يعني تيكون في البلاصه الاولى تتردو لا تيردو في البلاصه الثانيه. فهمتوا ولا فهمتوش؟ الوغ تيولي لو فيرب هو الاول، لو فيرب اللي عندي انا هو مونج. الوغ غادي نقول mange tu une pomme. وغادي نسولك، غادي نقول لك mange tu une pomme ولا السؤال. واش هادشي صعيب؟ ما صعيب. شنو خصك دير؟ خصك تحل معايا دماغك وغادي يولي كلشي يجيك ساهل ان شاء الله باذن الله. الوغ هذه الطريقه الثانيه. الطريقه الثالثه تنستعمل واحد الاداه اللي هي سميتها اسكو باللغه العربيه هي هل. بغيت نقول له هل تاكل تفاحه؟ غادي نقول له اسكو. تابع معايا. اسكو. تنشدو هاد الجمله اللي عندي اسكو tu manges une pomme. Est-ce que tu manges une pomme? هل تأكل تفاحة؟ Est-ce que tu manges une pomme? Alors نعاودوها. Tu manges une pomme. Manges-tu une pomme? Est-ce que tu manges une pomme? الوغ هادو ثلاثه ديال الحيل اللي هي ذكيه اننا تنطرحوا السؤال بهم بواحد لا فاصون اللي هي ساهله ماشي صعيبه. يكفي انك تركز، ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه. الا جاوك صعاب راه المشكله دابا فيك. فهمتي؟ كونوا شويه منطقيين. هذه شي حاجه اللي هي ساهله. هانتوما حاولوا توقفوا لا فيديو
حاولوا تقيدوا هادو باش نوريكم حوايج اخرين. هاد الجمل هادو اللي شفنا دابا لي ريبونس ديالهم تيكونوا ساهلين، لي ريبونس ديال هاد الجمل هادو تيكونوا ساهلين، الاجوبه ديال هاد الجمل تيكونوا ساهلين. علاش؟ تتجاوبي اما بوي يا اما بنو، عقل السي محمد ولا اختي ولا شي واحد عقل. الاجوبه ديال هادو شنو تيكونوا وي ولا نو، ما تتفلسفش وتزيد من راسك. هادو تيتسموا دي كيسيون فيرمي، سو سون دي كيسيون فيرمي، اسئله مغلقه. لو شوا ما عندكش لو شوا في الاختيار ديال لا ريبونس، ريبونس خصو يكون يا اما وي يا اما نو. باغ اكزومبل سولني قال لك تي مونج اون بوم، غادي نقول له وي جو مونج اون بوم، وي جو مونج اون بوم، ولا نقدر نقول له نو جو مونج با اون بوم. فهمتوا ولا فهمتوش؟ سولني عاوتاني قال لي مونج تي اون بوم، غادي نقول له وي جو مونج اون بوم، ولا سي جو مونج، سي جو مونج، هنا تستعمل واحد الضمير. ولا حتى قال لي اسكو تي مونج اون بوم، نقول له وي جو مونج اون بوم، وي جو مونج اون بوم، ولا نقدر نقول له نون جو مونج با اون بوم، جو مونج اون بريوش. فهمتوا ولا فهمتوش؟ يعني حاجه اللي هي سهله يكفي انك تركز. هادو سو سون دي كيسيون اللي تيتسمى دي كيسيون فيرمي، اسئله مغلوقه. حاولوا تقيدوا هاد الحوايج باش نزيدكم اسئله اخرى ولا انواع اخرى ديال طرح السؤال بكل بساطه. حاولوا تقيدوهم. الله يخليكم. نشوفوا عاوتاني جمله اخرى ونطرحوا بها هاد الاسئله باش ما نتلفكمش، خليكم غير مع الكيسيون فيرمي. الوغ هانتا شفتوا، نخليو هانتو شوفوا معايا الاجوبه كي تنديروا واحد لا فاصون اللي هي ساهله. الاجوبه ساهله، الاجوبه شوف معايا كيفاش دير تجاوب. شوف معايا في لي كيسيون فيرمي كي تدير تجاوب، قلت لك في لي كيسيون فيرمي تجاوب يا اما وي يا اما بنو ولا بسي، سي بحال وي. فهمتوا؟ الوغ تنجاوب باغ اكزومبل قال لي تي مونجي بوم، غادي نقول له وي وي. اسمع جو مونج، نتابع بعدا منين جات tu شنو تتولي جو، tu تتولي جو mange une pomme. oui je mange une pomme. نقدر نجاوب هنا قال لي واش تاكل تفاحه، قلت له تناكل تفاحه، جايه فيها التكرار ديال التفاحه، نقدر نحيد هذاك التكرار. شنو غادي ندير؟ غادي نقول له وي. شوف شنو درت، جون مانج، وي جون مانج، وي جون مانج، نعم اكلها. تاكل تفاحه؟ نعم اكلها. ما كررتلوش هذيك التفاحه. هذا ضمير تيتسمى ضمير. اذا كنتي ما فاهموش دخل لاشين عندي غادي تلقى الدرس ديال هاد اون كيفاش نديرو نستعملوه. ونقدر ننفي، نقدر نقول له نو نو. تابع معايا تتقول جو، شنو تتولي جو، تدير جو نو مانج، je ne mange pas une pomme. Non, je ne mange pas une pomme. Une pomme. Tout simplement. فهمتوا؟ ما كاينش حاجه اللي صعيبه. Non, je ne mange pas une pomme. تتمنى لي كتكون باتكم. هادو سو سون دي كيسيون فيرمي، اسئله مغلوقه. هادو اسئله تيتسموا اسئله مغلوقه. كاين نوع اخر سميتو الاسئله المفتوحه. انا ندير لكم كيلكو زيكزومبل. المهم حاولوا تقيدوا هادو، تنتمنى ان الفكره تكون باتكم. حاولوا تقيدوهم باش ندير لكم النوع الثاني ديال الاسئله المفتوحه اللي ما تيكونش عندك الاختيار بين وي، ما تيكونش زعما ما تجاوبش بوي ولا بنو، تجاوب باختيار، تختار اللي بغيتي انت، اللي بغيتي. هنا ما تيحددوش، اما هنا ما عندكش الاختيار، هنا تجاوبي اما بوي يا اما بنو. الطريقه الاخرى ولا الادوات الاخرى اللي غادي تنطرحوا بهم سؤال تنجاوبوا باللي بغينا حنا، تنتمنى الفكره تكون باتكم. تنتمنى ان هذا الشرح يكون تيجيكم ساهل. الوغ غادي نشوفوا وحدين اخرين. تنتمنى انكم تكونوا قيدتوا هذا الشيء. غادي نشوفوا طريقه اخرى ان شاء الله باذن الله. تابع معايا. نقدر نقول لك واحد الاداه، تنستعمل واحد الاداه اللي هي كيسكو. تابع كيسكو. تابع معايا. تنقول لك qu'est-ce que tu manges, qu'est-ce que tu manges, qu'est-ce que tu manges, qu'est-ce que tu manges. تجاوبني je mange une pomme. شي حاجه صعيبه؟ ما صعيباش، يكفي انك تركز. تقول qu'est-ce que tu fais، ماذا تفعل. qu'est-ce que tu fais، qu'est-ce que tu penses، qu'est-ce que tu étudies، qu'est-ce que tu penses، qu'est-ce que tu étudies، qu'est-ce que tu fais، qu'est-ce que tu écoutes. كاينين بزاف. ماذا تستمع، ماذا تفضل، ماذا تقرأ، ماذا تدرس، ماذا تريد، ماذا كذا، ماذا كذا، ما كذاك. فالمهم فهمتوا ولا فهمتوش؟ ماذا تأكل، qu'est-ce que tu manges.
غادي تجاوبني. تو شنو تتولي؟ هذه فاش يسولونا بكيسكو، هذه تتكون هذه سؤال مفتوح، ما تنعاودهاش، ما عندي ما ندير بها. بحال قبيله فاش قلنا اسكو، الوغ تنجي تو شنو تتولي جو مونج اون brioche. Je mange une brioche. تتمنى على فكرة تكون بالك. مثلا قال لك عاوتاني طريقة أخرى. شوف الطريقة أخرى. غنقولو tu manges quoi ماذا تأكل؟ tu manges quoi؟ غتقولي je mange. tu شنو تتولي je mange. Je mange par exemple. نقول لك je mange par exemple, je mange une tarte. Je mange ولا un gâteau. Je mange un gâteau. فهمتوا؟ هنا tu manges quoi؟ Je mange un gâteau. Qu'est-ce que tu manges؟ Je mange une brioche. نفس هذه وهذه راه نفس الحاجة، نفس يا إما تسول بهكا ولا تسول بهكا، نفس المعنى. تنتمنى أن الفكرة تكون بانتكم. غير هنا تيخلي لك لو شوا تختار انت اللي بغيتي. فهمتوا؟ ماشي تيقول لك بحال قبيله تاكل تفاحه غادي تجاوبيها اما باهيه اما بلا. هنا قال لك شنو تاكل، غادي تختار انت شنو تاكل. فهمتوا؟ تنتمنى ان الفكره تكون بانتكم. حاولوا توقفوا لا فيديو وقيدوا هاد الحوايج هادو حيت مهمين بزاف، خصكم ضروري تقيدوهم. وبارطاجيو لا فيديو باش نبقى ندير لكم بزاف هاد الحوايج ديال لا كومونيكاسيون ديال الكيسيون دي ريبونس. حاولوا تقيدوهم. الله يخليكم. غادي نمسح وغادي نزيدكم وحدين اخرى ان شاء الله باذن الله. مثلا فاش يقولوا لي، مثلا فاش يسولني شي واحد تيقول لي، فاش يسولني عاوتاني بواحد الطريقه اخرى، مثلا تيسولني بكي مثلا تيقول لي تابع معايا بعض الساعه، تيقول لك كي اس من هذا. فاش تلقى عقل فاش تلقى هاد كي هادي تتجاوب بشخص. غادي تجاوب باش غادي تجاوب بشي واحد عاقل، شي واحد يا اما راجل يا اما امراه يا اما. فاش تلقى كي تنقول لك كي اس من هذا. تنقول لك كي في سا من فعل هذا، يعني تنجاوبو بشخص. مثلا كي اس تقول لي سي مون امي ايمان. سي مون امي ايمان. الوغ قلنا فاش نقولوا كي علاش؟ باش نسولو على شخص عاقل، يعني تنسولو على شخص، على شي واحد تجاوبني شي واحد تجاوبني بشخص. فهمتوا ولا فهمتوش؟ مثلا فاش نقول لك عاوتاني شي وحده فيها كو، شي جمله فيها كو، مثلا تنقول لك كو. مثلا لا فراز اللي غادي نقول لكم تابع. هنا تنهضروا على شيء، ما تنهضروش على شخص غير على شخص عاقل، تنهضروا على شي حاجه غير عاقله. تنقول لك que c'est. Qu'est-ce que c'est ما هذا. لاحظتوا كاين هاد كو. qu'est-ce que c'est ما هذا. هنا قلت لك من هذا. هذا من هذا. هذه ما هذا. من هذا يعني شخص، ما هذا يعني شيء. غتقول لي باغ اكزومبل qu'est-ce que c'est. غتقول لي c'est un livre. Qu'est-ce que c'est؟ C'est un livre. إنه كتاب. تتشد هاد سي تتحطها تزيد شنو هو هذاك اللي تيسول عليه. Qu'est-ce que c'est؟ C'est un livre. تنتمنى أن الفكرة تكون بانت لكم. حاولوا تقيدوا هاد الحوايج هادو. هاد لا فيديو غادي يجي شويه طويل ولكن حاولوا تقيدوا هاد الحوايج. تنتمنى أن الفكرة تكون بانت. نزيدكم وحدين اخرين. غير ركزوا ان شاء الله كلشي غادي يجيكم ساهل، ما غاديش تكون الصعوبه ان شاء الله باذن الله. غير حاولوا تقيدوا هاد الحوايج هادو. فوالا غادي نمسح ان شاء الله. تابع معايا فاش نقول لك. غادي نقول لك باغ اكزومبل، مثلا الا قلت لك بوركوا. دابا غادي نستعملوا اداه اخرى سميتها بوركوا.
مثلا pourquoi tu étudiais le français. Pourquoi tu étudiais le français؟ لماذا تدرس الفرنسية؟ لماذا تدرس الفرنسية؟ انت باغا تكسر واحد المايد مارك فاش تلقى pourquoi فاش تلقى pourquoi تعلم كي تدير جاوب pourquoi تتولي parce que pourquoi شنو تتولي parce que انت tu هي je étudier تنقولوا j'étudiais le français ها هي pourquoi شنو تتولي parce que غتولي parce que هي لأجل ولا لأن parce que j'étudie le français parce que j'aime la culture française. أدرس اللغة الفرنسية أدرس الفرنسية لأنني أحب الثقافة الفرنسية. J'étudie le français parce que j'aime la culture française. لأنني أحب الثقافة الفرنسية. تنتمنى أن الفكرة تكون بانت لكم. هنا فاش يتطرح لك pourquoi alors شنو تتقول pourquoi tu étudies le français? J'étudie le français parce que j'aime la culture française. حاولوا توقفوا لا فيديو ولا حاولوا تقيدوا باش نزيدكم وحدين اخرين ان شاء الله. غير قيدوا هاد الحوايج هادو باش تستافدوا الماكسيموم بوسيبل ان شاء الله باذن الله. فوالا نزيدكم وحدين اخرين ان شاء الله. دابا غادي نشوفوا واحد الطريقه اخرى عاوتاني. هادو سو سون دي كيسيون اوفيرت، هادو تيتسموا اسئله مفتوحه، يعني ما عندكش يعني عندك الاختيار انك تختار اللي بغيتي. مثلا تنقول لك tu vas مثلا tu vas à l'école comment. لا comment tu vas à l'école. Tu vas à l'école comment. كيفاش تمشي للمدرسه. كيفاش تمشي للمدرسه. فاش تلقاو كومون شنو تتعني الوسيله فهمتوا الوسيله عقل عليها. يعني انا دابا سولتك على الوسيله باش تمشي للمدرسه. tu vas à l'école comment ولا comment tu vas à l'école. كيفاش تمشي للمدرسه تقول لي tu شنو تتولي je va تتولي vais. je vais à l'école à vélo. Je vais à l'école à vélo. أذهب إلى المدرسة بالدراجة الهوائية. فهمتوا؟ ولا عامة الدراجة الهوائية. حاولوا تعقلوا عليها الله يخليكم وقيدوها. هادو حوايج مهمين بزاف غادي يقدروا يفيدوكم إن شاء الله. في لا لانغ فرونسيز غادي تقدر تولي طرح سؤال وغادي تقدر تولي تجاوب عليه حتى تولي تتعرف لي زيلمون ايسونسيال بوغ تجاوب على من أجل أنك تجيب على ذلك السؤال. فهمتوا ولا فهمتوش؟ حاولوا تقيدوا. tu vas à l'école comment. je vais à l'école à vélo. حاولوا تقيدوا باش نزيدكم واحد اخر هو الاخر ان شاء الله ونحبسوا. غادي نشوفوا ان شاء الله دابا نتمنى تكونوا قيدتوا. نزيدكم واحد الجمله اخرى ان شاء الله. نديروا combien. مثلا تنقول لك combien ça coûte ce pantalon. Combien ça coûte ce pantalon. شحال الثمن ديال هاد السروال. شحال الثمن ديال هاد السروال. غادي تجاوبني سمع عقل. فاش تكون عندك كومبيان بوحدها يعني تنهضر على الثمن عقل. فاش تكون غير كومبيان بحدها والو حتى نهضر على الثمن. تتقول لي مثلا تتجاوبني نيشان تتقول لي 150 درهم. 150 درهم 150 درهم نيشان بلا ما تقول لي ساكوت كذا كذا شي. فهمتوا 150 درهم 200 درهم 100 درهم على حساب. فهمتوا باغ كونطخ الا كان عندي جمله بحال هكا قال لك كومبيان نديرو حنا دي كومبيان دي زامي avez-vous.
شحال ديال الاصدقاء عندك هنا؟ هنا ما عندهاش علاقه بالثمن، هنا عندها علاقه بالعدد. فهمتوا؟ كومبيان عندها علاقه باش بالعدد. علاش؟ حيت كومبيان دو. فهمتوا؟ كومبيان دو عندها علاقه بالعدد، كومبيان بوحدها عندها علاقه بالثمن. غتقول لي 3 ولا تقول لي هانتوما جي 3 زامي. جي 3 زامي، عندي 3 اصدقاء. حيت افيفو فو تتولي جو، وفي لو فيرب في افوار شنو تنقولوا؟ جي 3 زامي. فهمتوا؟ تنتمنى ان الفكره تكون بانتكم. الدرس ديال اليوم راه درس مهم بزاف، غادي يفيدكم ان شاء الله، وغادي يحيد لكم هذيك المشكله ديال انك تطرح السؤال وانك تجاوب عليه. حاولت نبسط لكم الماكسيموم بوسيبل. انا متاكد ان كاع اللي تيتبعوا الدروس ديالي تيستافدوا وتيخرجوا بواحد الباكاج وتيخرجوا بواحد الرصيد اللي غادي يفيدهم ان شاء الله في تعلم اللغه الفرنسيه. الوغ ما تبخلوش عليا بالبارطاج في لي جروب مع لي زامي ديالكم في لونطوراج ديالكم باش كلشي يحاول يستافد. حيت بزاف ديال الناس باغيين واحد الكونتوني بحال هكا وما تيلقاوش، مالوغوزمون كيف تنقولوا ما تيلقاوش. الوغ سي ميو انك تبارطاجي لا فيديو مع لي زامي ديالك لا فامي ديالك. انا لا فيديو هذا راه حاولت نطولو باش كلكم تستافدوا. على امل نلقى بكم فيديوهات جديده. نقول لكم السلام عليكم.